حنا هذه هي البلاصة اللي جينا، واخا يلاه دابا غادي نصور لكم، ولكن اللي بغيتو. انا خديت اللحم والحوت، خديت الشلاضه، داكشي كل واحد شنو خدا. They said doesn't need that. صافي، نمشي لبلاصتي دابا. Hello hello، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد او في نهار جديد. فيديو اليوم العيد 30 شنو هاد الشهر؟ مارس، عيد الفطر. غنخرجكم معنا ان شاء الله، خارجين نديرو باربيكيو. ما عرفتش كتسمعوني ولا لا، بلاتي ندير المايك. Hello hello، ما عرفتش واش خدام المايك ولا لا، ولكن غادي نجرب دابا. المهم حاولت ندير معكم اش كيقولوا ليه تقديم في ملي خرجت من الدار، ولكن ما درتش. دابا غادي ندير ونجرب بعدا واش خدام المايك، عاد باش عاوتاني نعاود ندير التقديم. How can I know if the mic is working or not? By playing the audio, I get. لا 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 لا. Maybe it's the mic is probably has its own audio. I don't know. Its own thing that I gotta plug into the computer. I don't know. المهم دابا انا راه مازال ما عرفتش واش المايك خدام ولا لا. دابا نحيده نشوف واش كاين الفرق. Try it. Talk more. Yeah, it doesn't. Doesn't. It's the same. Let me see. I don't know how to. Maybe I have to. لقد دخلنا، ما صورتش الدخله. من الصباح انا مدمزه مع هذا المايك، ما بغاش يخدم ليا، ولكن معليش معليش، بغيت نوريكم الطبلة، نوريكم الاجواء. كتشويو داكشي اللي بغيتو. انا خديت اللحم والحوت، خديت الشلاضه، داكشي كل واحد شنو خدا. They said doesn't need that. And apparently nine other people, right? It's like it's a scam. They're like, oh, before I have to pay everything, and they click the fucking link. كيمشي كيمشي كيمشي. Actually tastes good. فيما كطيب. المهم حنايا كنستعمل التليفون بلا ميكروفون، ان شاء الله يكون الصوت واضح. كتاكل داكشي اللي بغيتي وكتجيب راسك كطيب، الا عجبتك شي حاجة كتهزها، الا ما عجبتك شي حاجة ما كتهزهاش. المهم كاينين هاد اللعيبات هادو، انا غندور لكم الكاميرا وتشوفوا. انا دابا بغيت شوية ديال نضحك مع شنو هذا chicken wing، بغيت شوية ديال المهم كتهزوا اللي بغيتو من هنا، الحوت الا بغيتو طيبو، les sauces، اللحم، ها هو اللحم، كاين اللحم الانواع. المهم خاصكم تردوا البال، الا كنتو هنا خاصكم تردوا البال شنو بغيتو تهزو، حيت كاين حتى شنو سميتو هو، كاين حتى الخنزير. المهم انا عجبني هذا. ندير بحال الاطفال الصغار، كنهزو نعاود. راه déjà هزيت، غادي نهز هاد la salade حتى هي. صافي، الحامض نزيد حامض، كان عندي حامض. ايوا صافي، normalement ال dessert وقيلا خاصني نخليه حتى من بعد. انا جبت كلشي في دقه، ونزيد بطاطا حيت بغيت مازال بطاطا. هي كنضحك. صافي، نمشي لبلاصتي دابا. المهم حنايا جالسين، الاجواء بغيت نوري لكم. It's like I can't explain it. It's like me always going back to Mortal Kombat. عرفتي عجبوني الاجواء هنايا، عجبتني الماكله، عجبني انه خصوصا انه انا كنهز داكشي اللي بغيت، كنكمل داكشي اللي بغيت، كنمشي. It could be. Maybe I have that nostalgia. عجبني انني كنشوي، شحال هادي ما شوينا. صراحه كتشوي غير في الصيف، الا بغيتي تشوي تكون عندك دار. Let me tell you something. ايا ولدي، ايا ولدي، طلق شعري. When I go to places to eat, خليكم معنا، خليكم معنا، بكم دويره في ضروري نوريكم المحل. And when I go to some place else, I only choose حنا هذه هي البلاصه اللي جينا، واخا يلاه دابا غادي نصور لكم، ولكن كاينين الناس ديك الجهه، داكشي علاش بغيت باش ما نصورهمش. خلاص، هاد البلاصه راني صورتها لكم، غير صافي déjà صورت لكم هاد البلاصه، ولكن بغيت نصور لكم غير المحل كامل باش يبان لكم. تبارك الله، شفتوا؟ Yep، حنا تبارك الله انهينا. صراحه انا ما قدرتش نكمل اللحم اللي جبت، ولكن شوفوا الطبله تبارك الله. هاد العجب هذا ما عرفت شنو هو، ما عجبنيش صراحه. ما درتش لكم التفاصيل ديال الماكله ولا ردود الفعل، حيت معنا الناس، ما بغيتش ندير لهم تبرزيط. نحن نذهب، خرجنا من ماذا يسمى من هذا المكان الجميل. فراسكم دابا انا كيضحكني راسي ملي كنكون بوحدي مع الناس ما كنعرفهمش، ما عنديش مشكل ما نهضرش، ولكن ملي كيكونوا معنا الناس وكنهضروا واخا ما كيفهمونيش كتشدني الحشمه. كاينه مع اصدقاء ديالنا، ديال راجلي. خلوني نوريكم الاجواء كيف دايره في المول. ما عرفتش شحال هادي ما صورت. ان شاء الله تكونوا كتستمتعوا معايا. انا دابا كنوريكم وكنحاول نوريكم اجواء ديال العيد، واخا انا سبحان الله ما كاينينش اجواء ديال العيد في ميريكان، ولكن سبحان الله ما عرفتش واش انا عقلي كيقول لي بلا راه شنو هادو بلا مشطرتين، بلا راه العيد وكنلاحظ الاجواء وكذا، ولا بصح نيت بنادم ولا ال weekend واقيلا. راه شوفوا ها كلشي خارج، ها هي واحد العائله مسلمه غاديين حتى هما كيدوروا، مبروك عيدهم. هذا ما كان، ان شاء الله تستمتعوا معايا. خليوكم معنا وما تزبيوش، مازال ما سالاش الفيديو. See you, see you. Finally، واخيرا وقيل المايك خدم، وباش نجرب واش غيخدم ولا لا. Can I go far so I can test the mic? Okay، سلام، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معنا في فيديو جديد وفي نهار جديد. شوفوا الاجواء، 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 الاجواء. شكرا، شكرا. Okay, we can stop now. حنا دابا كنصور، كنضحك. دابا انا une fois غير لقيت راسي خدم ليا اش كيسميوه هما المايك، صافي وانا نبقى نصور لكم كل شويه، نبقى نصور لكم الاجواء ديال العيد هنايا. كل مره كيدخل واحد اللي عجبني، كل مره كيدخل واحد لابس. اللباس ديال بلادو. صراحة انا اليوم لبست اللبسه الهنديه، ان شاء الله العيد الجاي نلبس اللبسه المغربيه، وكل مرة نلبسوا لبسه ان شاء الله. زوين زوين اختلاف الثقافات. فاش كتكونوا في بلاد اللي كيتجمعوا فيها بزاف الناس، سبحان الله العظيم، كيعجبك كتشوف بزاف الثقافات. واللي كيعجبني هنا الاغلبيه، صراحة ما نكذبش عليكم، الاغلبية فهمتي محترمين الثقافات ديال عباد الله، كيعجبهم يشوفوا ثقافات وحدين اخرين، يعني ماشي مزموتين ولا مزمتين. عموما هذا اللي كاين. ايوا المهم راه عرفنا دابا كيفاش نخدموا المايك، وانا فرحانة بالمايك كنضحك. المهم يديا عيات عليا، خاصني نبقى نترينا باش نبقى قاده نهز التليفون. المهم حنا العيد ديالنا راه مازال ما كملش، غنعيد اليوم مع عيدنا اليوم مع الماريكان، وغنعيد حتى مع المغرب ان شاء الله، ضروري ضروري. Okay، خليكم معنا ما تزابوش. الا قديت راه غادي نصور لكم اش كيسميوه، غنصور لكم هاد البنات، غادي نصورهم. Can I ask you? Hi. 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 Can you be with me in the video? I like your dress. I start YouTube and I want to show your dress. Okay, go ahead first. Do your thing. Yeah, take it, take it. I like their dress. زوينين. انا فين ما نشوف شي واحد لابس شي لبسه راه غادي نصورو لكم، نحاول ما امكن باش نقرب لكم الاجواء وصافي. والله وصلنا من الطابق العلوي غادي للطابق السفلي. راه قلت لكم والله الا الاجواء هنا بحال الاجواء ديال العيد، حتى فاش كتخرجوا في العيد كتمشيو لشي مول، خصوصا الناس اللي في طنطا، عرفتوا داك المول اللي كاين هذا تيكيريا. يا رب تسمعني، يا رب تسمعني، طنطا هي احسن بلاصة في العالم، وتابعها اش كيقولوا لها، تابعها هادي اكادير. المهم المغرب كامل هو احسن بلاصة اصلا في العالم، وحق الله العظيم، والله بلا طنز. عيد مبارك. يلا شكون اللي بغى يشري لي عاوتاني ال cadeau؟ انا فين ما نجي شي مول كنقول لكم شكون اللي بغى يشري لي ال cadeau، ما كيبانش مزيان. عاوتاني هاد البلاصة له شكون اللي بغى يشري لي ال cadeau؟ اصدقاء تيلعبوا. هذاك اللي قلت لكم يبغوا يشريو ليا شي حاجة، هذا عاوتاني Kay Jewelries. شفتوا الاجواء؟ يلا شفتوا، استمتعوا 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 يا اصدقاء. يلا ندخلوا ل Apple. Baby, I will be in Apple. Yeah. ندخلوا نديروا. They will let me film? They will let me film? Do you think they will let me film? Huh? They will let me film? Only one way to find out. ما عرفتش باش يخلوني ولا لا، لكن هو ال Apple Store اللي باش شي حاجة يجي يشريها. شوفوا راه الناس لابسين الزيف، راه داكشي زي تعيدو داكشي. الله يعين الله يعين. وقيلا ما غيخليونيش نصور، حيت ال sécurité غير شافني. جاية غير لريحتها وهو يدير بحال بغى يجي عندي. From there. Oh, he just wants to take a video. Yeah. They said No. it's okay. No, they said you can film from outside to inside, but no, not like you keep filming. I like the outfit, the Indian outfit. Sorry. الألعاب، الألعاب، الألعاب. لقد خرجنا، سالينا الجولة ديالتنا في المول. هذا هو المول Bay Plaza. بلاتي نشوف كلينا هنا. It was 23 degrees yesterday. والبرد، عباد الله، كاين البرد البرد البرد. فاش دخلنا راه ما كانش هذا الجو، وسبحان الله دابا على برد على برد. حنا دابا غادي للدار، شديت التوبيس، وإلا كانت شي حاجه مازال غادي نخرج نديرها ولا شي حاجه راه غادي نخليكم معنا نصورها ان شاء الله. المهم ما تزابيوش، تنقول لكم سلامه، تهلاو ليا في راسكم، peace.